السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميعا. اسمعني يا أخي المبارك، استماعك للأغاني معصية، ونشرك لها معصية ثانية، فلا تقع في معصيتين. أحيانا بعض الناس يكون مبتلى بسماع الأغاني، فتمر عليه في المقاطع مقاطع غنائية فيستمع لها. بعض الناس نسأل الله العافية يعمل لها إعادة نشر فينشرها، ينشرها إلى الناس يسمعونها ويكون عليه وزرهم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. ومن دعا إلى ضلالة، يعني أمر محرم، كان عليه من الوزر مثل أوزار من تبعه، أو مثل آثام من تبعه، لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا. فأنت إذا مرت بك مقاطع غنائية، مقاطع محرمة عموما، لا تعمل لها إعادة نشر، أرجوك. ستحمل نفسك من الذنوب ما لا تحتمل، ما لا طاقة لك به عند الله سبحانه وتعالى. يعني أحيانا بعض الناس يضعف فيستمع أغنية أو يتابع مقطعا محرما، لا تعمل له إعادة نشر، لا توصله إلى الآخرين، لا توصله إلى الناس، لأنك ستتحمل إثمهم يوم القيامة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا وإياكم على إماتة الباطل، وأن يعيننا وإياكم على ما يقربنا إليه، وأن يعيننا وإياكم على ما يرضيه عنا سبحانه وتعالى، إنه جواد كريم.